بدينا نديرو دابا التتمة ديال الدوال الاصلية بالنسبة للتكامل، هو التتمة ديال الجدول كما قلنا. ولكن حيت تكون عندنا f de x دالة بحال على هاد الشكل هادي، مكتوبة على هاد الشكل، شنو تنديرو؟ شنو خصنا نديرو في الاول؟ خصنا ننشرو، تنديرو النشر ديال الدالة كي على هاد الشكل هذا، عاد تنديرو لها الدالة الاصلية. دابا كيما قلنا بحال هاد الحالة ديال 4 x أس 6، شنو هي؟ هي x أس 6 زائد 1 على 6 زائد 1، يعني شنو غتعطينا؟ هي 4 على 7 x أس 7، كيما شفنا هنايا 4 على 7 x أس 7. ديما تنديرو في القاعدة ديال الدوال الأصلية نديرو x أس، مثلا عندنا هنا n، نقولو x أس n plus 1 على n plus 1، هذه هي القاعدة. donc هنا حيت تكون عندنا x أس 6 تنعوضو بلاصة ال n ب6، يعني تعطينا x أس 6 زائد 1 على 6 زائد 1 اللي هي x أس 7 على 7، وهنا déjà عندنا 4 اللي هي تعطينا 4 على 7 x أس 7. و la même chose بالنسبة للحدود الأخرين كاملين، هنا x أس 3 هي x أس 3 زائد 1 على 3 زائد 1 اللي هي x أس 4 على 4، وهنا عندنا 36، 36 على 4 هي 9 ناقص 9 x أس 4. هنا عاوتاني حيت يكون عندنا عدد، الدالة الأصلية ديالو شكون هما؟ هو 81 x، حيت الدالة الأصلية، حيت تولي الدالة الأصلية العدد هو تنزيدو تنضربو في x، والاشتقاق ديال العدد عاوتاني حيت نزيدو عاوتاني الا بغينا نديرو الاشتقاق تيولي العدد تيولي صفر، تيولي صفر متيبقاش زعما. ولكن الا بغينا نديرو الدالة الأصلية تتولي تنضربو عاوتاني في x، يعني 81 x، وحنا غاديين. هنا عاوتاني حيت يكون عندنا كما تتشوفوا هما عندنا هنايا الكسور، يعني كل كما قلت لكم كل دالة والطريقة ديال التخراج ديالها. وعاد عندنا هنايا كما تتشوفوا هنايا عندنا الدوال التتمة الجدول، عاوتاني عندنا كيف بحال الدالة ال sinus. هانتوما هنا تنجيو ال sinus عندنا واحد الطريقة بالدائرة تعرف كيفاش تلقى لا الاشتقاق ولا الدالة الأصلية بواحد الطريقة بالفهم، ماشي تحفظ، بطريقة الفهم. هي حيت تكون عندنا الدائرة المثلثية، عندنا ال cos sinus moins cos moins sin، الدالة الأصلية فين إلى sens نمشيو؟ هذا معناه عندنا ال sinus شنو غتعطينا؟ غتعطينا moins cos، يعني تنمشيو في هاد le sens. حيت تكون عندنا الدالة الأصلية تنمشيو في هاد le sens هذا، حيت تنبغيو نديرو الدالة الأصلية primitive تنمشيو في هاد le sens، وحيت تنكونو باغيين الاشتقاق تنمشيو في هاد le sens. ديرو exemple بحال هاد الدائرة اللي فيها الكاميرا اللي تنهضر أنا، عندنا cos وعندنا الفوق هنا بحال دابا في هاد الجهة، بحال هاد الجهة عندنا ال cos، الفوق عندنا sinus moins cosinus والتحت moins sinus. donc إلا بغينا الدالة الأصلية تنمشيو في هاد le sens بحال تنقولو في نفس عقارب الساعة، في عكس عقارب الساعة. ولكن كنا بغينا الاشتقاق تنمشيو في عكس، تنمشيو في عقارب الساعة. يعني هذه طرق باش تفهموا الامور بالنسبة للداله ال sinus. بحال دابا عندنا ال sinus غتعطينا هي ال moins cosinus، هو الدالة الاصلية ديالها. عاد تنشوفوا الاعداد اللي في وسطها تنديروا لهم des calculs. عاوتاني ال cosinus الدالة الاصلية ديالو هنا عندنا moins cos، يعني moins cos الدالة الاصلية ديالو هو moins sin. عاد تنقوموا بحساب الاعداد، هذيك الطريقة راه ساهله الطريقة ديال الحساب. donc دابا كما تتشوفوا معنا هنايا هما الدوال، وهانتوما هاد بالنسبة للدوال الأصلية في التكامل، لأن حيت كون تنديرو التكامل ولا التكامل بالأجزاء ضروري الدوال الأصلية هما la base ديال التكامل. وكما تتشوفوا معنا الجدول، وكما تنقول ديما بارطاجيو باش كلشي يستافدو. إلا كان حتى الإنسان ما مهتمش مثلا ما تيقراش في هادشي ولا ما مهتمش بال maths ولا هذا، يبارطاجي مع الناس اللي عنده في ال portable. ضروري غادي يكونوا ناس اخرين تيقراو في الباك، تيقراو في ال sixième، تيقراو في ال lycée، تيقراو في الجامعة، فهمتي؟ غادي يستافدوا من هادشي. يعني حتى انت الا ما كنتيش مستافد بهادشي غادي تبارطاجي مع الناس، غير تشوف الفيديو بارطاجي باش الناس الاخرين يوصل لهم الفيديو باش يستافدوا اكثر، لان هادشي قليل اللي تيدير بحال هادشي مدقق بهاد الطريقة والشرح، تنشرح لكم حتى الطريقة كيفاش تفكروا باش تجيكم يعني التخراج ديال التمارين ساهل. وهادشي اللي تنقول، وبارطاجيو باش كلشي يستافد، وتحية لجميع المشاهدين.